هل تحبون الحيوانات مثلنا؟ من الممكن أن نقوم بدراسة كل شيء بشأن هذه الحيوانات لعدة سنوات ونتعلم شيئا جديدا كل يوم. وعن طريق دراسة الحيوانات في بيئتها الطبيعية يمكننا القيام بذلك دائما. إن الحيوانات مسلية ولطيفة ومثيرة للاهتمام، ولكن هل تعلم ما هو الشيء الأكثر لطفا بشأن الحيوانات؟ إنه صغارها حديثي الولادة، لأنهم صغار الحجم ومذهلون ومختلفون للغاية. إليكم هذا المقطع. القنفذ. يعد القنفذ البالغ لطيفا للغاية، حيث إن لديه أذنين جميلتين وعينين مثل اللؤلؤ وأطراف صغيرة. لذلك فإنه من الرائع لمس هذا الحيوان، وبالتالي عندما يتم تربية هذا الحيوان في المنزل فإنه من الممكن لمسه دائما. ولكن هل سبق لك أن رأيت قنفذ حديث الولادة؟ في الحقيقة إن فترة حمل أنثى القنفذ تستغرق من 35 إلى 58 يوما اعتمادا على نوعها، مما ينتج عنه وضع 3 إلى 6 قنافذ حديثي الولادة الصغار بتلك الأشواك والمخالب. على الرغم من ذلك إن القنفذ حديث الولادة له أشواك طرية للغاية تشبه الشعر غير الكثيف. هذه الأشواك تشبه المطاط وكأنها إطارات الدراجات الهوائية. أما عن مخالبه فقد لا تكون متطورة تماما، إلا أن هذا ضروري حتى لا تلحق هذه القنافذ الصغيرة الضرر بأمهاتها أثناء عملية الولادة. إذا ولدت هذه القنافذ بأشواك صلبة لكانت قد انقرضت منذ وقت طويل. فرس النهر. نحن معتادون على أن فرس النهر هو كائن عملاق وأحيانا ما يكون عدوانيا، وبالتالي لا يجب أن تزعجه على الإطلاق. ولكن عندما يأتي صغير فرس النهر إلى العالم فإنه لا يكون كبير الحجم على الإطلاق، ولا تكون له أنياب عملاقة. تستغرق فترة الحمل 8 أشهر، وإذا كان الحمل في الظروف الطبيعية فإن صغير فرس النهر يولد في المياه، ويجب أن يخرج إلى السطح بنفسه ويتنفس للمرة الأولى. عادة ما يولد صغير واحد فقط، ولكن أحيانا ما يولد توأما. تقوم الأمهات برعاية صغارها كثيرا، ولا يجب إزعاجها على الإطلاق، لأن أنثى فرس النهر مستعدة للتخلص من أي شيء قد يكون خطيرا على صغارها، بما في ذلك ذكر فرس النهر نفسه. في الكثير من الحالات من الممكن لذكر فرس النهر إلحاق الضرر بالصغار من أجل تجنب زيادة عدد هذه الكائنات بشكل كبير. على الرغم من ذلك إن هذا السلوك ليس شائعا في الظروف الطبيعية. بعد عام من الولادة يبدأ صغير فرس النهر في تناول الطعام بنفسه، وعندما يبلغ من العمر 5 سنوات يمكن اعتباره بالغا. الدب القطبي هو ثاني أكبر حيوان مفترس يعيش على الأرض بعد التماسيح البحرية، وهو كائن مذهل ورائع. هو حيوان ثقيل الوزن وكبير الحجم، يستطيع البقاء على قيد الحياة في ظروف قاسية. ولكن عندما يولد صغير الدب القطبي فعادة ما يكون لطيفا للغاية. يكون الصغير كفيفا عند الولادة ويزن أقل من 0.9 كيلوغرام. للعديد من الشهور تظل الأم وصغارها في عرين تكون الأم قد قامت بتحضيره مسبقا، وعندما يصبح الصغار على استعداد للخروج إلى العالم يكون وزنهم قد وصل من 10 إلى 15 كيلوغرام، ويستمتعون باللعب طوال الوقت. كل هذا بفضل لبن الأم. يكاد يكون من المستحيل أن يستطيع أحدهم رؤية دب قطبي حديث الولادة، ولكن بفضل حدائق الحيوانات نستطيع الاستمتاع بهذه الصور. ومثل ما ترى فإن صغير الدب القطبي يبدو وكأنه صغير أحد الكلاب. العناكب. لقد ذكرنا أن كل الحيوانات تكون جميلة عند الولادة، ولكن يبدو أننا قد أخطأنا في ذلك. عادة ما يكون أغلب صغار الحيوانات رائعي الجمال باستثناء العناكب،
حتى لو لم تكن تعاني من فوبيا العناكب، فمن الصعب أن ترى خروج عنكبوت إلى العالم دون أن تشعر بالاشمئزاز. مثلهم مثل العديد من ساكني هذا الكوكب، تخرج صغار العناكب من البيض، واعتمادا على نوع العنكبوت من الممكن أن يتراوح عدد البيض من بيضة واحدة إلى 3000 بيضة. هل تتخيل ماذا يحدث عندما يفقس هذا البيض؟ تمر العناكب الصغيرة بمراحل كثيرة، وبالتالي يكون شكلهم مماثلا للعناكب البالغة، باستثناء أنهم أصغر حجما، وهذا مرعب للغاية. يقوم بعض إناث العناكب بالاعتناء بالبيض فحسب، بينما تقوم أخريات بالاعتناء بالصغار حتى بعد ولادتهم، ولكن في أغلب الأحوال يتم هجر العناكب الصغيرة ويبدأ الصغار في النمو سريعا. على أي حال ليس لديهم الكثير من الوقت، لأن أغلب العناكب تعيش من عام إلى عامين. وحيد القرن. عادة ما يبدو صغار وحيد القرن بشكل رائع تماما مثل صغار فرس النهر، ولدى رؤية هذه الكائنات قد تظن أنه من المستحيل بعد بضع سنوات أن يتحولوا إلى حيوانات بالغة وقوية وخطيرة بالنسبة للبشر. في الحقيقة هي كائنات شديدة اللطف ومحبة للعب، ولكن وحيد القرن لا يتصرف بهذه الطريقة، حيث إن صغير وحيد القرن يقضي 3 أيام بعد ولادته حتى يستطيع أن ينهض على أقدامه ويتبع أمه. على الرغم من أن الصغار يبدون أقوياء للغاية، إلا أنه يتم حمايتهم بواسطة البالغين لمدة عام إلى 3 أعوام حتى تضع الأم صغيرا آخر. يبدأ صغار وحيد القرن في حياتهم الخاصة كي يتحولوا لاحقا إلى الكائنات الأكثر إثارة للخوف في الغابة. الثعبان. على عكس الكثيرين من أبطال مقطع اليوم، لا تتميز هذه الكائنات باللطف على الإطلاق. لقد نسيت الطبيعة أن تقوم بتزويد الثعابين ببعض الملامح الجميلة أو الودية، ولكن هذا لا يمنع أن بعض الأشخاص الغرباء يشعرون بالحب تجاه هذه الكائنات. ولكن لنعد إلى موضوعنا الأساسي. تخرج الثعابين من البيض مثلما نعلم جميعا، والمامبا السوداء ليست استثناء من ذلك. في بداية الربيع تتزاوج هذه الثعابين، وقبل الصيف تضع الإناث من 6 إلى 17 بيضة. في هذا الوقت تكون الوظيفة الأبوية للثعابين قد انتهت، ثم بعد 80 إلى 90 يوم تخرج صغار الثعابين للحياة، وعادة ما يكون حجمهم صغيرا للغاية، حيث إن طول الثعبان الواحد عادة ما يكون من 40 إلى 60 سنتيمتر، وهذا لا يعد حجما كبيرا على الإطلاق إذا ما تم مقارنته بحجم الثعابين البالغة التي يبلغ طولها 3 أمتار. على الرغم من أن الثعابين حديثة الولادة تنمو سريعا، إلا أن هذا ليس أمرا جيدا، لأن المامبا السوداء هي ثعبان عدواني وشديد السمية، كما أنه مسؤول عن العديد من حالات الوفاة في أفريقيا. أما عن حجمه وعمره فهو ليس بنفس الأهمية. حيوان المدرع. يبدو هذا الحيوان وكأنه من عصر آخر. عادة ما يكون صغير الحجم وهو من الثدييات. تستغرق فترة حمل الإناث من 60 إلى 120 يوما اعتمادا على نوعها. تتميز الإناث بأنها تضع العديد من أزواج التوائم من الجنس نفسه، ويمكن للصغار الرؤية منذ الولادة، وتكون أجسادهم مغطاة بجلد ناعم، ثم بعد بضع أسابيع يبدأ في التصلب ويتحول إلى الدرع الشهير لهذه الحيوانات. هذا بالإضافة إلى أن الصغار يستطيعون الحركة بعد 2 ساعات من ولادتهم، إلا أنهم يظلون مع أمهاتهم لبضع شهور، ومن ثم يستطيعون العيش بطريقة مستقلة. الوطواط. ليس الجميع يحب الوطويط، وكذلك هي الحال مع العناكب، لأنها ليست حيوانات ودودة، كما أن القصص التي تحكي عن الوطويط ليست مشجعة على الشعور بالانجذاب إليهم. إلا أن الصغار الوطويط عادة ما يتمتعون بالكثير من الجاذبية، لأنه في أغلب فصائل هذا الحيوان
تضع الإناث صغيرا واحدا في كل مرة، ويعد هذا طبيعيا لأن وزن الصغير يصل إلى 40% من وزن الأم، لذلك لا يولد أكثر من صغير واحد. في البداية يتغذى الصغير على لبن الأم والتي تعتني كثيرا بصغيرها. على الرغم من أن هذه الحيوانات الاستثنائية تولد بجناحين ولا تحتاج إلى ريش، ولكنهم يحتاجون إلى بعض الوقت من أجل تعلم الطيران. على سبيل المثال، في حالة الوطواط الصغير ذو اللون البني فإن هذا يحدث بعد 18 يوم من الولادة، ولكن في أغلب الفصائل يبدأ الصغير في تناول الطعام والحركة بشكل مستقل عندما يبلغ من العمر 80 يوما، وعلى الأرجح يعتمد فقط على غذائه. الأخطبوط. إن هذه الكائنات الصغيرة التي تبدو وكأنها بذور فاكهة استوائية هي عبارة عن صغار الأخطبوط حديث الولادة. غالبا ما تضع أنثى الأخطبوط البيض خلال الليل دفعة واحدة، وتقوم بلصق البيض في الصخور وتحاول إخفاء البيض من المفترسين، على الرغم من أن بعض إناث الأخطبوط تفضل حمل البيض معها من أجل حمايته. يستغرق نمو البيض في المتوسط من 4 إلى 6 أشهر، وأحيانا ما يصل إلى عام كامل، أما في حالات نادرة فيستغرق الأمر عدة سنوات. خلال كل هذا الوقت تقوم أنثى الأخطبوط بحماية بيضها ولا تصطاد ولا تأكل. أظهرت الدراسات أن جسد أنثى الأخطبوط يتغير قبل التزاوج، وبالتالي إذا أرادت الأنثى أن تهجر صغارها وأن تتناول الطعام فلن تستطيع القيام بذلك، وبعد وقت قليل من خروج الصغار تموت الأنثى، وبالتالي فإن الأمر ليس هاما للغاية حتى يستطيع صغار الأخطبوط الاعتناء بأنفسهم دون أي مشكلة. الفيل. تعد الأفيال من الثدييات الأكبر حجما على كوكب الأرض، وبالتالي فإن هذه الكائنات تقوم بالتكاثر بهدوء. على سبيل المثال، يصبح الفيل الأفريقي في البرية حيوانا بالغا خلال 11 إلى 15 عاما. تظل الإناث حبلى لمدة 22 شهرا، أي 2.5 مرات أكثر من البشر، وبالتالي فليس من الغريب أنه بهذا المعدل تضع أنثى الفيل صغارها تقريبا كل 3 إلى 4 أعوام. ينهض الفيل حديث الولادة بعد نصف ساعة من ولادته، وبعد 20 دقيقة يستطيع السير بشكل مستقل. يعد هذا ممكنا بفضل فترة الحمل الطويلة. إذا كان الأمر مختلفا لما استطاع الصغار البقاء على قيد الحياة، وبالتالي فإن الأفيال مثلها مثل العديد من الثدييات كبيرة الحجم تولد بهيئة مكتملة تماما. على الرغم من ذلك فإن الصغار يتغذون على لبن الأم لبضع سنوات ثم يبدأون في تناول النباتات. عالم الحيوانات هو عالم مسل ومثير للاهتمام، خصوصا صغارها حديثي الولادة، لأنهم صغار الحجم ومذهلون ومختلفون للغاية.